المسلسل ده حلو قوي واحداثه جميله، وكل ما بتفرج على حلقه ببقى عايزه اخلص المسلسل كله. ايه ده؟ ده تليفون عمر بيرن. يا عمر يا عمر، تعالى رد على التليفون بتاعك. حاضر يا عبير، جاي اهو. الو، اهلا اهلا، ازيك يا علو؟ عامل ايه يا حبيبي؟ ايه يا عم، عاش من سمع صوتك، بقالنا كتير ما سمعناش صوتك، فينك كده؟ ايه يا حبيبي الموضوع المهم اللي عايز تقولهولي؟ والله العظيم معقول الكلام ده؟ طب وانت عامل ايه يا حبيبي انت وسمر؟ طيب ربنا يسترها عليكم يا رب. لا يا حبيبي كويس ان انت قلت لي، لا هخلي بالي، وانت كمان خلي بالك، ربنا يسترها عليكم. ماشي يا حبيبي، مع الف سلامة، مع السلامة. والله مسلسل حلو جدا. بتعملي ايه يا عبير؟ ايوه يا عمر، سيبني اتفرج على المسلسل. مسلسل ايه وزفت ايه يا ستي؟ تعالي هنا ركزي معايا، وانت قاعده تضحكي كده، مش عارف انت بتضحكي على ايه. ايه يا عمر، ما تسيبني اتفرج على المسلسل اللي انا عايزاه. تتفرجي على ايه يا عبير؟ علي دلوقتي كان بيكلمني وكان في مشكله حصلت. بسم الله الرحمن الرحيم، خير يا رب. مشكله ايه؟ وانا كل ما اضحك شويه تيجي تقولي في مشاكل. استني يا عبير، انا مش بهزر بجد، دلوقتي نط عليهم حرامي هو وسمر. يا لهوي، سمر! وبعدين عملوا ايه؟ الحمد لله رب العالمين، طلعوا كويسين، والشرطه معرفتش تقبض على الحرامي ده لانه هو هرب، والحراميه قلبين المدينه خالص. فبيقول لي ان احنا لازم ناخد حذرنا ونقفل على نفسنا وعلى البنات كويس اليومين دول. يا ربنا يستر، يعني هما طلعوا كويسين؟ ايوه كويسين الحمد لله يا عبير. انا بفكر في فكره كده هعملها وان شاء الله تنفع. فكره ايه يا عمر؟ انا في بفكر اجيب لي كده كلب بوليسي كبير كده يحمينا ويحرسنا، نسيبه كده قدام الباب، واي حركه غريبه يهوهو طبعا، فاحنا نعرف ان في حراميه. والله يا عمر هي فكره حلوه. طب ما احنا عندنا ريكس. ريكس ايه يا عبير؟ ده ريكس ده كلب صغير. انا هجيب كلب من اللي هم الكبار الشرسين دول المتدربين على مهاجمه الحراميه. طيب يا عمر ربنا يوفقك، بس اختار نوع كويس كده. اكيد طبعا اكيد، انا هبحث واسال وهجيب ان شاء الله. ماشي يا عمر، ربنا يوفقك. روحي انت بقى دلوقتي، قفلي الدنيا خالص لحسن الحراميه ينطوا علينا. طيب يا عمر حاضر. يا سلام عليا، الحمد لله عرفت اخده من غير ما حد يحس بيا. ده انا هبيعه بفلوس كتير قوي، والمخدر اللي انا رشه عليه ده مخليه هادي وجميل. بس يا رب بقى الاقي واحد عبيط اشتريه منه يشتريه مني بفلوس كتير. يعني كده صاحبي ده دايما كده مواعيده متأخرة. انا قلت له الساعة 3 والساعة دلوقتي 4، وانا مستنيه في عز الشمس وما جاش، وقال لي هو اللي هيعرف يجيب لي الكلب البوليسي اللي نفسي فيه. يا ساتر عليك يا ابراهيم. ايه ده؟ ايه اللي انا شايفه من بعيد ده؟ ده اسد ده ولا كلب ده ولا ايه ظروفه ده؟ مش معقول يكون اسد، ده اكيد كلب، بس كلب بوليسي شكله حلو قوي. لما اروح اسال الراجل اللي ماسكه ده ايه ده. السلام عليكم. اهلا وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. إيه لو سمحت يا فندم، انت ازاي ماشي بالاسد ده في الشارع؟ ولا هو ده مش اسد وهو ده كلب بوليسي؟ ايوه يا استاذ، ده كلب بوليسي، بس ايه افريقي بقى، بس 100. ايه ده يا محاسن الصدف، ده انا كنت نفسي اجيب كلب بوليسي اربيها عندي في البيت علشان خاطر يحميني من الحراميه. يا استاذ طلبك عندي. الكلب ده بوليسي وافريقي وايه ومتمرن و100. يعني مش خطر؟ بس انا حاسس كده ان هو اسد. لا يا استاذ، ده نوع جديد من الكلاب، بس نوع ايه لسه يا دوب نازل مصر حالا. طب ويا ترى هتديهولي بكام؟ إيه والله يا استاذ، عشان انت وشك سمح انا هديهولك ب50,000 بس. يا 50,000 كتير قوي يا حضرة، كتير. لا يا استاذ مش كتيرة ولا حاجة، ده بقولك كلب بوليسي مفيش منه 2 في مصر، ده يخوف اي حرامي يجي عندكم. هو فعلا شكله كلب حلو قوي، واللي يشوفه يخاف منه. انا هدفعله 50,000 وخلاص. ها يا استاذ قلت ايه؟ انا مستني واحد كان هيديني فيه 70,000، بس انت اول. لا خلاص ماشي، انا هديك 50,000 وتديهولي. مبروك عليك يا استاذ. والازازة دي كل شوية تبقى ترشله منها كده علشان يفضل كده شرس. ازازة ايه دي؟ زي ما بقولك يا استاذ ما توديناش في داهية. طيب حاضر اتفضل الفلوس اهي. وانت مبروك عليك الكلب البوليسي الفظيع ده. يا سلام، انت اي نعم غالي بس شكلك يخوف. ده انت كده مفيش اي حرامي هيجي عندنا خالص.
يلا تعالى معايا قدام البيت واجيب عبير والبنات. يا عبير يا عبير، يا جنة يا رؤى، انزلوا لي انا في الجنينة. ايوه يا عمر. يا نهار ابيض يا عمر، ايه اللي انت ماسكه في ايدك ده يا عمر؟ انت جايب لنا اسد يا عمر وجاي الاسد هياكلنا. اسد ايه يا عبير؟ ده كلب بوليسي، بس ايه مفيش منه 2 في مصر. يعني ده مش اسد معقولة؟ لا يا عبير طبعا، ده الراجل قال لي ان هو ده فصيلة جديدة اول مرة تنزل مصر، ده خد فيه 50,000 جنيه. يا لهوي، 50,000 جنيه في كلب؟ ما هو ده مش اي كلب برضه، ده بيشم ريحة الحرامية من على بعد، يعني بيتنا لا يمكن يبقى فيه حرامية. يا بابا انت متأكد ان ده كلب؟ يعني ده مش اسد؟ اصل شكله شكل اسد بس هو شكله هادي. ايوه طبعا يا بنتي، ده كلب، بس كلب حلو قوي 100 100. انا هربطه هنا في الجنين، وبكده اي ما يشوف اي حرامي هيهوهو ونيجي على طول نمسك الحرام. طيب يا عمر مش مطمناله، وايه الازازه دي بقى صاحبه عطهاني، وقال لي كل شويه رشله منها علشان يفضل كده صاحي وياقظ كده وشرس. ربنا يستر يا عمر، انا قلبي مش مطمن ابدا، ده مش شكل كلب ابدا. بس بقى يا عبير مش شكل كلب ايه، ما كلب حلو اهو. يلا بس انا عايزه اتغدى. طيب تعالى اتغدى. واحنا يا بابا هنقعد نلعب هيل؟ بس اوعى حد ينرفز الكلب لا يعضك. لا يا بابا احنا هنلعب معاه من بعيد. طيب يا حبايبي. يا سبحان الله، ده شكله شكل اسد بالظبط. ايوه انا فعلا افتكرته اسد. ايه بقول لك ايه، ما تيجي نرشله من الازازه اللي بابا قال عليها؟ لا يا ست احنا مالنا بابا اللي يرش. ايه ده، انا عندي فكره حلوه، ان انا اجيب ازازه كاتشب وارش عليه منها علشان نشوف هيعمل ايه. لا يا جانا لحسن يقعدنا ايه، ما مربوط قدامك اهو. هيه شوفي، انا بحط له كاتشب في بقه جامد كتير قوي قوي اهو. ده شكله عجبه، ده قاعد يمص فيه، ده شكله يعني جعان يا حرام. طب يلا ندخل انا وانتي بسرعه نجيب له اكل من جوه. السيدات والسادة، جاءنا البيان التالي: لقد تم سرقة الأسد من حديقة الحيوان، على من يجده الاتصال بالشرطة فورا، إنه أسد متوحش. يا نهار ابيض، صورة الاسد اللي في التلفزيون دي شبه صورة الكلب اللي عندنا بره. ربنا يستر ويخلف ظنوني بقى ما يطلعش هو الاسد اللي بره ده. يا مامتي احنا عايزين اكل للكلب اللي بره ده، شكله جعان. طيب يا حبايبي، ايه ده؟ هو ايه اللي بيخبط جامد ده؟ وفي صوت اسد ولا ايه ده؟ ولا انا بيتهيألي ولا ايه اللي بيحصل؟ ايوه حضرة الضابط، انا لسه شايف الخبر حالا في التلفزيون دلوقتي. ايوه يا فندم، وصورة الحرامي اللي سرق الاسد هو اللي عطاني نفس الكلب اللي عندي. تعالوا يا فندم الحقوني، ده شكل اللي عندي ده مش كلب، ده شكله اسد. مستنيك يا حضرة الضابط. يا بنات يا عبير، اقفلوا علينا الباب كويس، اللي قدام الباب ده ما طلعش كلب، ده طلع اسد مسروق من حديقة الحيوان، وحضرة الضابط جاي دلوقتي علشان ياخده. يا نهار ابيض، انا قلت كده برضو، انا قلت كده. يا لهوي يا رؤى يا بنتي، اجري يا رؤى، الاسد وراك يا رؤى. يا لهوي الحقني يا بابا الحقني. يلا كلنا نجري بسرعة، يلا. يا بابا ده بيجري ورانا. بالراحة اجروا بس، وان شاء الله ربنا يسترها علينا. ادي اخرة ما جايبك يا عمر، اقول لك اسد تقول لي كلب. مش وقته يا عبير، مش وقته. ايه ده اللي وقع على الارض ده؟ ايه ده؟ الحمد لله يا رب. حضرتك مين؟ انا حارس الجنينة يا استاذ، وعطيته حقنة مخدرة علشان ننقله على الجنينة. متشكر ليكم جدا. احنا اللي متشكرين ان انت بلغت يا استاذ. سلام عليك، وانا هاخد الاسد وامشي. مع السلامة. ياه الحمد لله يا رب، ربنا ستر. انا كنت خايف قوي. خايف ايه يا عمر؟ انا قلت لك اسد تقول لي كلب، ما تعملش كده تاني، حرام عليك، وما تجيبش حاجه غير ما تكون متاكد منها. يا رب بقى يمسكوا الحرام عشان يجيبوا لي فلوس ان شاء الله. نحمد ربنا ان احنا طلعنا كويسين والاسد ما كلناش. ايوه يا مام، شفتوا يا اصحابي والاسد كان ياكلنا. يلا اعملوا لي بقى لايك عشان تشجعون، واشتركوا في قناتي، قناه مغامرات النون، واشوفكم دايما على خير. يلا باي.